ايوه. ايه تعي لهون كمشتك واخيرا. وين هربانه مني؟ صلي على النبي، شو بدك منها؟ لك شو بدي منك؟ هاي بنتك شي؟ لا يا اخي، شو بدك قل لي؟ لك سرقت مني من يومين صمونه، وانا لحقتها رقدتني كل الدنيا وما لقيتها، هلا مسكتها، اعطيني مصراتي وين؟ صمونه يا زلمة عم تحكي فيها؟ امسك اخي، قد ايه حقها هاي الصمونه؟ امسك. ما معي مصراتي رجع لها. خليها عندك، وشو ما هي بتحتاج بتعطيها اياها، فهمت ولا لا؟ ماشي حبيبتي، المحل محلك، وايمت بدك تعي، ماشي؟ خلص. دولار يا رجل. ما بدنا هي الدخلة يا عمو، امشي معي، عندي مفاجأة لك أحلى من سلامة. هيك. تفضل تفضل. خلص اخي على عيني، امشي امشي تعي. خذ يا عمو، مشي حالك بهاي لما يزبطوا لنا العشاء، كلي كلي مثل الحلو. كثير طيبة كثير. ايه يا عمو، شو رأيك انت تعيشي عندي وتصيري بنتي؟ شو رأيك؟ ها عن جد عم تحكي؟